حرف الميم من بين الأنام، ما بقى للنوم في عيوني محل، من عرفتك. ايه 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 ما بقى في اليوم يا عمي، تعبت. شو بعد في عنا كمان؟ مدام، شو مشكلتها؟ تلدغ الميم تعملها نون والنون تعملها ميم. ليكي حلوة. قد ايه عمرها؟ ايه لا طيب لك، خليها تفوت، خليها عجلي عجلي. Bonjour. ايه بونجورين، يا اهلا وسهلا. حضرتك دكتور لتقوين المطق؟ لشو؟ لتقوين المطق. قصدك تقويم النطق؟ ايه تقوين المطق. وبتقونن منيح؟ ايه انا ايه بقومه، بقوم النطق منيح. ايه يعني لحديت هلا نية ولا مرة ولا حدا ما كان بده يقومه للنطق وما قومت له اياه، يعني لا ماشي الحال. ان شاء الله تقدر تقوم لي مطقي. ان شاء الله خير. شو عندك؟ عندي مشكلة. ايه تفضل. نين بقولها موم والموم بقولها نين. قصدك بتلفظي الميم نون والنون ميم. ايه النين موم والموم نين. والموم نين. يا اهلا. فيك تساعدني دكتور، دكتور نايكي مصموص؟ إيه. شو نايكي؟ ما مايكي، مايكي نصنص. ايه نايكي مصموص. ولك مايكي؟ لك هالنايكي؟ مايكي، مايكي نصنص. مكتوب هون نايكي مصموص. خلص. نايكي نايكي ومصموص مصموص. هلا فهمت مشكلتك. الحمد لله. ايه تفضلي قعدي هون لشوف. ايه قولي لي شو اسمك؟ اسمها ميكا. في في فيك تقولي اسمك على صوت عالي. لايك demoiselle ميكا. انت قبل ما تجي لعندي رحتي عند حكمة تقويم نطق غيري شيء؟ ايه شفت 28 حكيم. 28 حكيم؟ 28 حكيم. عم بتصلح لي 22 حكيم. ايه وما مش الحال؟ نا حدا كام يعرف العملة؟ قال لها مشكلتي صعبة وامه كام لازم اتعالج من صغرتي. فيك تعيدي لي اياها هاي بس بسرعة شوي؟ امه كام لازم اتعالج من صغرتي؟ والله عدتها. اكيد كان لازم تتعالجي من صغرتك، شيء طبيعي. انا عم اعمل مسرح. انت عم تعملي مسرح. ايه, إيه؟ بالحركات نافي شكلي. إيه؟ شو بيقول المخرج بعنون؟ حلو. بيقول روحي لهون بروح، تعي لهونيك بروح، النشكلة بالمص. ايه لانه صار شو؟ بشو؟ بالمص. المص بالنص. ايه بالمص. بقولوا بالنص مش بالمص. بالمص. ما هني كمان يعطوكي نص ما في لا ميم ولا نون. نا حدا كام يعرف. جربت اما مص مص. انا زبطت معي. جربتي انت تنصي نص. ايه ايه هيك بيقولوا. جربت نص نص. اخر شي قررت اعنل المص مثل ما هو. مثل ما هو؟ النص؟ مثل ما هو عملتيه؟ نص مثل ما هو. وكان في كتير ميم ونون؟ كله؟ نصه. نصه هيك نصه هيك. نصه على نص هيك، نص هيك قصدي. نصه. عم بتخيل اشياء. ايه نصه. pardon؟ خلص؟ حكيم. نعم. انا بضل زعلانة ومعصبه بحيث بلدك. إيه؟ ورفيقي بيشنت فيي. ايه وكمان مش معقول يشنت فيكي، يشمت فيكي، يشمت فيكي، يعني شمتين. ايه شنتين. شمتين. شنتين. لك شمتين. شنتين. لك شمتين. شنتين. لك شنتين، خلص شنتين، كملي. فحن قلبي. يا حرام. جربت كل شيء، أنا فمامي الفم بدني. ايه الفم بدمك. جربت إيه؟ النغنة، تنسيل، الرقص، أشطر شيء بالمص. ايه اشطر شيء، اشطر شيء بالنص، اشطر شيء كنتي بالنص. ايه شغله كثير منيحة انك تكوني شاطرة بالمص، بالنص، بالنص يعني. يعني نا رح تعالجني حكيم؟ لا لا لا، ما دامك ناجحة مطرح ما انت، خليكي ناجحة مطرح ما انت. ايه شو لك؟ انا اللي عندي نص نص ما بتنص. ولا نصه نصوصه هالقد ما في. فما مش رح اعالجك، رح اتركك هيك على طبيعتك. تعالي شو رايك نكتب نحن انا وياكي مسلسل؟ هيك انت بتنصي وانا النص الثاني. انا مصاص ومحايا، انا بكتب على اللوحة وانت بتقروا وراي.